Bonjour tout le monde. كنا حبسنا في الشابتر ديال توجور في chapitre 3 donc le dysfonctionnement du système immunitaire. هضرنا في chapitre يعني 3 l'évolution هي فاش اخر حاجه حبسنا donc l'évolution de la maladie du sida اللي هو كتعتبر يعني من الامراض يعني donc le plus courant يعني في le monde حاليا. هذا مرض يعني نقدروا يعني قلت لكم ديك المرات l'origine ديالو هو الفيروس ديال VIH فيروس immunodéficience humaine. دونك هذا الفيروس هذا يعني كيدخل الجسم ديال الانسان وكيعطيك لينا كما درت في البروسيدور اللي يقولوا الليمفوسيت تي 4. الوغ عندنا هنايا هاد لاكور هذا اللي ريبريزونت يعني كومون يعني ليفولوسيون دو لا مالادي دو سيدا. صافي دير مناش من لا بروميير انفيكسيون من كيدخل الفيروس للجسم ديال الانسان اول مره ياك حتى لظهور مرض سيدا. الوغ هاد la groupe يعني فيه بزاف ديال لي بارامتر. عندنا premièrement elle représente la quantité dans le sang en fonction de temps. ياك قسمت هنايا يعني هاد لا كوب هذا 3 فاز. كاينه واحد الفاز من بين 1 حتى 36 سيمين وكاينه من 30 سيمين حتى 8 اني وكاينه من 8 اني حتى 12 اني. الوغ هاد لا كوب هذا اللي بالاحمر هذا هو il représente la quantité de VIH في le sang يعني كمية فيروس سيدا في الدم. هاد لا كورب هذا اللي بالبلو il représente la quantité de TC cytotoxique يعني هي الليمفاويات تي من بعد كتحول ليمفاويات تي 8 من بعد كتحول تي سي. الوغ كنشوفوا الكونسونطراسيون ديالها في الدم شحال اللي هما تي سي سيتوتوكسيك. الوغ عندنا اوسي هذا البلو فير اللي هو كورسبوند لا كونتيتي ديال ليمفوسيت تي 4 في الدم في الصون ياك اون فونكسيون توجور اون فونكسيون دو طون. وعندنا هذا اللي بالنوار هو هذا كوب بالنوار il représente des anticorps anti VIH يعني اي فيروس دخل الجسم ديال الانسان ياك لو سيستيم immunitaire donc à médiation humorale ولا donc il sécrète des anticorps spécialisés avec l'antigène. Alors, le virus antigène, donc la sécrétion des anticorps spécialisés باش تحيد لنا تقدينا على هذا الفيروس هذا اللي هما les anticorps anti-VIH. Alors, premièrement, comme explication, on va dire explication, عندنا هنا شنو كنشوفوا يعني هذا الاحمر دونك غنبدا بالونطري ديال الفيروس. كنشوفوا في البروميير entre 1 et 30 semaines هذا الفاز كنسميوها لا فاز de l'infection primaire يعني المرحله ديال العدوى الاوليه يعني يلا الانسان دونك لا بينيتراسيون ولا لانجيكسيون ديال هذا الفيروس في نوتر كور. شنو كنلاحظوا بان لا كونتيتي ديال الفيروس كتزاد ا سيغتان طون ياك وصلت واحد البيك ماكسيمال. هاد الفتره هذه بالضبط كنلاحظوا اوسي شنو لا ديمينيسيون دو تي 4. علاش قلنا لا ديمينيسيون دو تي 4؟ حيت قلنا بان الفيروس ملي كيدخل الجسم ديال الانسان كيعطي لنا ليمفوسيت تي 4 اوتوماتيكمون واحد الفيروس كيتزاد يعني الليمفوسيت تي 4 اللي هما اللي كيتاتاكاو يعني غادي ينقص لوطو ديالهم. انسي في الجهه المقابله شنو كنلاحظوا بان لو سيستيم immunitaire من داخل الفيروس ماشي كيبقى دونك مكتوف ليه يعني خصو لا سينتيز ديال لي زونتيكور هما كيطلعوا في هذه الفتره هذه بالضبط ياك وكذلك انتاج دونك لا برودكسيون دو ليمفوسيت تي سي سيتوتوكسيك. يعني هنا اش كنلاحظوا لانترفونسيون ديال ريبونس ا ميدياسيون هومورال هو الانتاج ديال لي زونتيكور ولا لانترفونسيون ديال ريبونس ا ميدياسيون سيلولير هو لا فورماسيون دو تي سيتوتوكسيك. الوغ في هذه الفتره هذه بالضبط كندوز يعني كتكون واحد الاستجابه دونك واحد الرياكسيون immunitaire كتكون باش تنقص لنا من لوطو ديال الفي اتش. الوغ شنو كنلاحظوا بان الفي اتش من 30 سيمين كنشوفوا ان اللوطو ديالو تقريبا قريب يكون يعني منعدم ولكن كيبقى واحد لا كونتيتي ديال الفي اتش في هذه المده هذه كامل يعني بالجسم ديال الانسان. يعني تصور معايا دابا من 30 سيمين حتى ل 8 سنين هو كيبقى في هذا يعني واحد البورسونتاج قليل في لوصو. هذا الفاز اللي سميتها لا فاز اسيمبتوماتيك. يعني هنا شنو كنلاحظوا في هذه الفتره هذه يعني الانسان كطلع ليه السخانه
مره كتجي لا دياري، يعني كيولي اقل الامراض، يعني دونك الامراض اللي كتكون بسيطه كنلاحظوها بانها كتاثر في الجسم ديال الانسان. الوغ يعني كتظهر على الانسان بعض العلامات اللي هي من العلامات دونك راه انه فيه الفيروس ديال في اش وغادي يتصاب بداء السيده على فان دو كونت. الوغ في هذه الفقره هذه بالضبط شنو كنلاحظوا بان ليمفوسيت تي 4 من بعد كنقص هذا كيطلعوا شي شويه، نقص الفي اش، ولكن ما حد الفي اش باقي في الصون كنشوفوا بان لا كونسونطراسيون ديال تي 4 او نيفو يعني دو الصون كينقص. الوغ في الجهه المقابله اش كنلاحظوا بان لي زونتيكور و تي سي كيبقاو كونستانت، يعني باقي الفيروس، يعني باقي تي سي وباقي لي زونتيكور كيديروا لا بروتيكسيون. شكون اللي كيضمن لنا يتنتج هاد لي زونتيكور هاد تي سي؟ هاد شويه ديال تي 4 اللي باقيين في الصون اللي باقيين كيدوروا. الوغ من ورا 8 سنين حتى 12 عام اللي هي لا فاز دو سيدا ديكلاري، يعني الانسان في هذه اللحظه بالضبط كيتعتبر بانه راه تصاب بدا فقدان المناعه اللي هو لا مالادي دو سيدا. شنو كنلاحظوا هنا؟ ان بان الطو تقريبا لوطو ديال تي 4 يعني ولا يعني زيرو. كنلاحظوا لي زونتيكور اون فوا تي 4 دونك هي قلنا الموتور دو سيستيم immunitaire كتحيد éliminer, ça veut dire élimination de synthèse des anticorps, ou élimination de l'arrêt de l'activation du T8 en TC cytotoxique, TC cytotoxique. Alors, هنا في هذه الفترة بالضبط يعني 12 عام كنسميو الإنسان دونك atteint de maladie de sida يعني définitivement. وهنا شنو كيجيو لا مالادي انفيكتيوز، يعني الإنسان أبسط مرض ممكن يطول فيه المده يعني تدوم سنين وسنين وظهور الامراض الانتهازيه دونك لي مالادي انفيكتيوز. الوغ سي سا دونك سيغتان دونك هاد لا مالادي دو في هاد الفيروس ديال في اش كيتنقل الجسم ديال الانسان يعني بليزيور انترومون دي مانيير، سوا انترومون دي كنقولوا الرابور سيكسيال، يعني كنقولوا واحد البارتنير كيكون واحد الشخص مريض بالسيدا فيه الفيروس، ممكن واحد الرابور سيكسيال يعني كيلتقى واحد الالتقاء جنسي بين هاد لي دو بيرسون كينقلوا لشخص اخر، او ممكن يتنقل بالاستعمال ديال سيغتان دونك انسترومون اللي كيكونوا بحال مثلا ديال الحلاقه ولا ديال دونك لي سيرانج انسي دو سويت، حتى هما كينقلوا المرض. الوغ نهضروا على شويه دونك حدنا في هاد لا بارتي ديال ليفولوسيون ديال المرض ديال السيدا، نهضروا على سيغتان يعني باش كنعرفوا ان واحد الشخص مصاب بداك السيدا توجور يعني خصنا نمشيو للابوراتوار كناخذوا لو الصون ديال واحد الشخص يعني وكناخذوا داك السيروم ديال الشخص وكنشوفوا واش فيه لي زونتيكور اونتي في اش، يعني كاين واحد التيست كيتسمى تيست إليزا، ونقول لك قريتو الكور ديال مزيان غتشوفوا كيفاش كنديروا دونك هذا لو تيست. الا كان فيه لي زونتيكور اونتي في اش لقينا في السيروم ديالو كنقولوا هذا الشيء راه مصاب، سينون دونك كنقولوا راه سان. الوغ كو يعني اكزيست دونك اكطويلمون ما كاينش شي ميديكامون اللي هو يعني فيابل يعني باش اللي كيشافي من داك السيده، ولكن يعني الكشف من الاول يعني في هذه الفتره هذه بالضبط ديال بريمير ممكن كنديروا التوقيف لاغيت ديال لا مولتيبليكاسيون ديال الفيروس في الصون. هذاك لاغيت ديال المولتيبليكاسيون اللي كنت قلت لكم ان الفيروس في التركيبه ديالو كاين دي بروتيين، باغ اكزومبل كاين دي بروتيين ديال ترانسكريبتاز انفيرس اللي كيدير لنا لا ترانسفورماسيون دو ا ان اون دي ان فيرا، ممكن نوقفوا ديك العمليه ديال لا ترانسكريبسيون انفيرس. الوغ تما كنوقفوا دونك لا مولتيبليكاسيون ديال الفيروس في الدم ديال الشخص المصاب، وبهكذا يعني ممكن نقولوا واحد الشخص يعني نحميوه من هذا المرض اللي كيظهر من وراء 8 سنين حتى 12 عام مورا لانفيكسيون. ميرسي.